السلام عليكم ورحمة الله تعالى. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناة التعلم المدرسي. غيكون فيديو الثاني ديال سلسلة التمارين مع التصحيح exercice corrigé la série numéro 2 في la leçon dans l'eau dans notre environnement الماء من حولنا، درس ديال مادة الفيزياء والكيمياء ديال المستوى الأولى إعدادي وفق المسار الدولي أو خيار فرنسية. بالنسبة للفيديو أو السلسلة الأولى تلقاوها في قناة، غنخليكم من الرابط ديال أسفل الفيديو أو في هذا المكان في الإي ديال لي زانفو. قبل ما نبداو في لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو لإعجاب الفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم وخليو لنا شي تعليق أسفل هذا الفيديو. إذا نبداو على بركة الله. ليكزارسيس نيميرو 1 كوشي لا كاز كي كونفيان. هنا عندنا دي فراز اللي مرتبطين بهذا الدرس، يعني معلومات عندها علاقة بالدرس ديال لون دون نوتر انفيرونمون. حنا غادي نشوفوا واش هاديك المعلومة صحيحة أو لا خطأ، vrai ou bien faux. L'eau occupe 3/4 de la surface de la Terre. L'eau occupe 3/4 de la surface de la Terre. يعني الماء كيشكل 3/4 ديال سطح الكرة الأرضية. هاد l'information vrai صحيح. L'eau est indispensable à la vie des hommes. L'eau est indispensable à la vie des hommes. يعني الماء لا يمكن الاستغناء عنه أو لا غنى عنه في حياة الإنسان. أو ماشي رجل، يعني إنسان. الرجل كنديرو اش ماجيسكول، دونك هنا كنقصدو الإنسان بهاد أم. إذا الماء هو بطبيعة الحال ضروري للحياة حتى بالنسبة للحيوانات. L'ensemble des réserves d'eau sur la Terre est appelé l'atmosphère. L'ensemble des réserves d'eau sur la Terre est appelé l'atmosphère. يعني الأحواض المائية فهي اللي في لاتير كنسميوها اتموسفير. صحيحة ولا خطأ؟ أنا خطأ، فو. La phrase suivante. L'eau présente dans l'atmosphère sous forme vapeur d'eau. L'eau présente dans l'atmosphère sous forme vapeur d'eau. يعني هنا أن الماء كاين في الجو على شكل بخار ماء. صحيح، vrai. Le passage de l'état solide à l'état liquide est appelé la fusion. Le passage de l'état solide à l'état liquide يعني من الصلب السائل انصهار هي fusion. صحيح، vrai. Le passage de l'état liquide à l'état gazeux est appelé liquéfaction. Le passage de l'état liquide يعني من liquide لغاز، من liquide لغاز اللي كتسمى la vaporisation. لا، faux. C'est le nitrate d'argent qui permet de détecter la présence d'eau dans les aliments. C'est le nitrate d'argent qui permet de détecter la présence d'eau dans les aliments. Hein? Faux. Pour détecter la présence d'eau dans les aliments, on utilise le sulfate de cuivre. Dernièrement, ou la dernière phrase, en présence d'eau, le sulfate de cuivre anhydre devient bleu. En présence d'eau, le sulfate de cuivre devient bleu s'il y a de l'eau. Donc, vrai. L'exercice numéro 2. Associer chaque réservoir d'hydrosphère au pourcentage de l'eau sur la Terre auquel elle correspond. On a des réserves d'eau de l'hydrosphère اللي فيهم هما اللي فيهم الماء اللي كنتكلموا هاد الحوايج اللي عندنا هنا هما اللي فيهم الماء دي ريزيرفوار. هنا البورسونتاج ديال كل واحد فيهم في الارض في لا تير. عندنا glacier, l'eau salée, l'atmosphère, lac et rivière, nappe souterrain et l'eau douce. هنا الغلاسي يعني هو الجليد او اللي كنلقاوه في القطب الشمالي والقطب الجنوبي المتجمد. لو صالي الماء المالح، اتموسفير يعني الجو والغلاف الجوي، لاك اي ريفيير يعني البحيرات او الانهار والاوديه، لي ناب سوتيران يعني المياه الجوفيه والباطنيه، لو دوس هو المياه العذبه هي الصالحه للشرب. اذا كل وحده غادي نديرو ليها البورسونتاج ديالها حسب ما جاء في الدرس. بالنسبه للغلاسيي عندها 2.1% يعني 2.1%. لو صالي الماء المالح 97.2%، 97.2% هي النسبة الكبيرة.
لأن البحار والمحيطات كتغطي قلنا 3/4 ديال الكرة الأرضية، يعني واحد المساحة اللي كبيرة. الأتموسفير فيه 0,001%، 0,001%. lacs et rivières 0,01%. les nappes souterraines 0,6%. l'eau douce 2,8%. جو فاصلة 8%. جو l'exercice numéro 3. compléter les espaces vides. عندنا هنا 4 espaces vides فيهم le nom ديال les changements d'état ديال la matière، يعني السميات ديال كل تغيير ديال الحالات ديال المادة. يعني المادة عندها 3 الحالات: صلبة، سائلة وغازية. solide، liquide، gaz ou bien vapeur اللي هو البخار أو غاز. إذا غنبداو من le passage de l'état solide à l'état liquide كنسميوه la fusion. la fusion. بالنسبة le passage de l'état liquide à l'état gaz ou bien à l'état vapeur ou bien à l'état gazeux كنسميوه la vaporisation. la vaporisation. بالنسبة le passage de l'état liquide à l'état solide، يعني من liquide غنمشي solide، هذه هي la solidification. la solidification. وبالنسبة le passage de l'état gazeux à l'état liquide، يعني من غاز liquide غاز لسائل كنسميوها la liquéfaction. donc عندنا fusion vaporisation liquéfaction solidification. هنا كل جوج مضادين، solide من liquide كتسمى fusion، من liquide solide كتسمى solidification، من liquide gaz كتسمى vaporisation، من gaz liquide كتسمى liquéfaction. نمشيو l'exercice numéro 4. observe le dessin ci-dessous et fait correspondre à chaque chiffre le mot qui convient en utilisant les mots suivants: nappe phréatique, mer ou océan, infiltration, nuage, pluie, ruissellement, neige, glacier, rivière, évaporation et fleuve. كنا عندنا هذه هي الدورة ديال الماء في اللي كنعرفوها كاملين، ان الماء عنده واحد الدورة كيديرها هي هذه، كيدور وكيعاود يرجع في نفس الحلقة، كيبقى كتسمى دورة الماء اللي مرتبطة بهذا الدرس. هنا عندنا مجموعة من الكلمات خصنا نستعملوهم في هذه الأماكن مرقمة من 1 حتى 11. الأرقام غنشوفوهم هنا، نقلبوا على رقم 1. رقم 1 هو هذا، هو ذي بلون أبيض في الفوق ديال الجبل. شنو غيكون هذا؟ يعني عندنا غلاسي، جليد، يعني الجليد هو رقم 1. نمشيو رقم 2 هو اللي هنايا كيخولنا في هذا المكان هنايا. دونك نيميرو 2 هو ريفيير. ريفيير هو اللي كيكون كيصب ليا في واحد الفلوف او بيان في اللاك، كيخوي في اللاك. 3 هي اللي هنا تحت الارض، اللي ناب فرياتيك، المياه الجوفية والباطنية. 4 هو هذا اللي هنايا كيصب لنا في البحر او في المحيط، هو الفلوف. 5 هو هنا مير او بيان اوسيون، يا اما بحر او محيط. رقم 6 هما هاد الكريات البيضاء كتكون فوق تساقط فوق الجبال، هي لا نيج، هي الثلوج او الثلج. 7 هي اللي بتشكل هنايا، هي رقيقة، هي لا بلوي يعني الامطار، يعني الماء، الامطار. رقم 8 هو اللي فوق باش اللون الابيض، هما النياج، السحب او الغيوم، السحاب ولا الغيوم. رقم 9 هي اللي هنايا، هو لو باساج ديال اللو من اللاك لي ناب فرياتيك، هي لانفلتراسيون، يعني التسرب ديال الماء كيمشي لنا من هنا للاسفل. بالنسبه رقم 10 هي اللي هنايا، هو ملي كيعطينا هاد الجليد كيدوب كيولي او عفوا كينصهر كيولي ليا ماء سائل كيمشي ليا لافلوف. دونك هنا غويسيلمون، يعني بحال واحد المسيل صغير يسيل فيه الماء. رقم 11 هو لو باساج دو لو كي دون لا مير او بيان لوسيون، كيعطيني الغيوم ولا السحب، هو لا فابوريزاسيون، هي التبخر. وهذو هما الكلمات اللي موجودة في دورة الماء. L'exercice numéro 5 met en ordre les différentes étapes
دي سيكل دولو، يعني رتبوا لنا المراحل الأساسية في دورة الماء. عندنا من 1 حتى 6 وهما هنا من A B C D E F، يعني 6 المراحل ما مرتبينش هنا غنرتبوهم. A لو دو بلوي غويسيل سور لو سول، يعني الماء ديال الأمطار كيمشي لنا في شكل يسيل على الأرض سور لو سول. لو دو ميغ سيفابور، وهنا مياه البحر تتبخر، إذا هذه هي الأولى أو لا بي عفوا هي الأولى. من غادي يتبخر خصنا نقلبو على جوج. من هنا لو دو بلوي مازال مفهمناش لا بلوي. لو دي نياج طومب سيغ لا تيغ، يعني المياه اللي في السحب كطيح في الأرض. لي فلوف سو جيت دون لا مير، لي رويسو سو راسsemblent et forment لي ريفيير. لا فابور دو ليكيفي اي فورم دي نياج. اذا هنا قلنا مياه البحر تبخرات ولا عندي بخار الماء، اذا هنا لا فابور دو اذا غتولي عندي سك الغيوم هي رقم 2 اف. هادوك لي نياج فين هما لي نياج؟ لو دي نياج طومب سور لا تيغ هي سي، هي يكون عندنا تساقط الامطار. من غادي يطيح لنا ديك المياه فوق الارض شنو غادي دير؟ لو دو بلوي رويسيل سور لو سول، يعني الماء ديال الشتاء او ديال الامطار غادي يمشي ليا فوق الارض. هذيك المياه اللي فوق الارض شنو غنسميوها؟ اللي بقاو هنايا 5 و 6 بقات او بقات لنا دي لي فلوف كيدخلوا في البحر، وقعدنا هنا ديك لي رويسو اللي هما الانهار صغيورين، يعني تيكون فيهم المياه كيتجمعوا كيعطيوني نهر يعني غير صغار. اذا او هي الاولى. من بعد ملي غيفورميو لي واحد الريفيير ولا واحد لا فلوف، هذيك لا فلوف والنهر ولا الواد غادي يصب ليا في البحر، هي المرحله الاخرى دي. ومن البحر اذا وصلنا هنا للبحر غنرجعوا للبحر هنا باش يتبخر الماء ديالو وكنكملوا الدوره ديال الماء. رقم 6 ياسير cherche la présence d'eau dans une carotte et une pomme, du fromage, des céréales, du pain et des pains grillés. يعني عندنا واحد الطفل سميتو ياسير عنده مجموعة من الأغذية كيقلب واش فيها الماء أو لا، بغا يشوف واش فيها الماء. السؤال الأول quelle substance doit-on déposer sur chacun de ces aliments؟ شنو غتحط عليهم باش يعرف واش كاين الماء ولا؟ شفناها في الدرس شفناها في ليكزارسيس الأول. خصو يستعمل سيلفات دو كويفر، يعني نترات ولا سيلفات دو كويفر كني نترات النحاس. سيلفات دو كويفر، سيلفات دو كويفر خصو يستعملها ويحطها على لي زاليمون باش توقع واحد الحاجة. هي جوج هنا. que se passe-t-il si on dépose cette substance sur chacun de ces aliments؟ شنو غادي يوقع ملي غادي نحط السيلفات دو كويفر على الكاروت ولا البوم ولا الفرomاج ولا السيريال ولا البان؟ قلنا في الاول الى عندنا سي لو سيلفات دو كويفر ريست بلون، لان السيلفات دو كويفر اللون ديالو ابيض، يعني واحد يعني واحد البودره رقيقه غادي نحطها على داك الاغذيه لي زاليمون. الا بقات اللون ديالها ابيض الوغ لاليمون نو كونتيان با دو لو، فيش الماء. سي لو سيلفات دو كويفر دوفيان بلو، الا تبدل اللون ولا يعني اللون ازرق الوغ لاليمون كونتيان دو لو. ساهل غادي نحط عليها سيلفات دو كويفر. سي لو سيلفات دو كويفر يعني بقى ابيض دونك الوغ لاليمون نو كونتيان با دو لو. سي لو سيلفات دو كويفر دوفيان بلو الوغ لاليمون كونتيان دو لو. ولا ازرق اذا داك الغذاء راه فيه الماء. ونكونوا كملنا هاد السلسله رقم 2. ما تنساوش كما قلنا في الاول تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش توصلوا بجميع الفيديوهات التي تنشر على قناه الدعم المدرسي، ونتمنى دعمكم لنستمر في تقديم مزيد من الدروس بحول الله.